خلي بالكم في نقطة مهمة كمان في الإصحاح ده. الإصحاح بدأ بإيه؟ الإصحاح بدأ إيه؟ بموضوع صيد السمك، صح؟ صح يا إخوة كرام؟ اللي هي 21 واحد. في مشكلة، القصة دي مروية في أناجيل أخرى، القصة حدثت قبل قيامة يسوع. هللويا، بريز ذا لورد. يصدق مين فيهم؟ ولا أنا غلطان يا إخوة؟ فاكر غلط؟ ولا أنا فاكر غلط؟ نكمل نكمل يا إخوة. الآن هنا من العدد 7 بيقول إيه؟ العدد 7: فقال ذلك التلميذ الذي كان يسوع يحبه لبطرس، بيقول لبطرس هو الرب. فلما سمع سمعان بطرس انه الرب اقتدر بثوبه لانه كان عريانا. والله العظيم روعة روعة، هللويا، بريزو، امين. تعرفين ليه؟ ده بيأكد ان الازار على العري، لبس الازار على العري. وبيأكد انجيل يوحنا 13 اعتقد 4-5: قام على العشاء وخلع لباسه ثم اخذ منشفه وتزر بها، ثم صب ماء في مغسل وبقى يغسل ارجل التلاميذ بالمنشفه التي كان مغتظر بها. يعني لما كان بينشف رجلين شيل المنشفه اللي هو كان بداري بقى عورته وبدأ ينشف بيها. يعني كان واقف امام التلاميذ مش لابس حتى اهو. فلما سمع سمعان بطرس انه الرب اقتدر بثوبه لانه كان عريان. واما التلاميذ الاخرين فجاوب الى ان وصلنا الكلام كله على ايه؟ الى ان وصلنا الكلام كله على التلميذ اللي بيحب يسوع. ممتاز. الان عشان ما نطولش، يعني ما نطولش، يجي للعدد رقم اعتقد 24. مظبوط؟ ايوه، هذا هو التلميذ اي اللي بيحبه الذي يشهد بهذا وكتب هذا ونعلم شهادته حق. خلي بالكم في عدة أسئلة في هذه العبارة. من هو التلميذ الذي، ومن هو الذي يشهد وكتب، ومن هم الذين يشهدون شهادته حق؟ تمام. تاني يا اخوة كرام، يا ريت لو حد يقدر يجاوب على التكست. من هو التلميذ اللي شهد وكتب، ومن الذين يشهدون شهادته حق؟ طيب هم بيقولوا التلميذ، نظر يا مسلمة، هم بيقولوا التلميذ يوحنا. طيب التلميذ الذي يحب يسوع تم ذكره مرة أخرى أعتقد إنجيل يوحنا 13 برضه، مش فاكر. واحد كان متكئا في حضن يسوع أحد التلاميذ كان يحبه تقريبا، لو أنا فاكر صح، I'm not sure، يعني مش فاكر العدد كام، بس هو النص ده. تمام. طيب إذا مرتين تقريبا أشاروا، ما أنا بقول من الذاكرة يشهد الله يا عم، من الذاكرة مرتين يقولوا إن التلميذ اللي بيحبه يسوع. طيب السؤال المطروح بقى، السؤال المطروح وبرضو ساعة الصلب انجيل يوحنا 19 كان واقف مع المريمات. مظبوط، انجيل يوحنا 19 لما كان تحت الصلب مع المريمات. تمام. 3 مرات اللي انا فاكره بصراحة عشان مش ذاكرة، معلش. طب ممتاز. هل عندك 27 صفر، مش الاناجيل بس، هل في 27 صفر في اي اشارة ان التلميذ اللي بيحبه يسوع هو يوحنا؟ في اي واحد مسيحي يتفضل. 27 صفر، 27 صفر، ابدا مفيش ابدا مفيش. طيب من هو التلميذ الذي يحبه يسوع؟ من هو التلميذ الذي بيقول؟ خلي بالك في نقطة مهمة جدا، في ارتباط او ما بين كتابة الانجيل ومين اللي كتب الانجيل. اللي كاتب الانجيل هو التلميذ اللي بيحبه يسوع. عاوزين نعرف هو مين، عاوزين نعرف صح ولا غلطان، عاوزين نعرف من هو التلميذ، لان بقول لك هذا التلميذ هو اللي كتب الانجيل. التلميذ الذي يحبه يسوع، مين عارف؟ طولنا عليكم، متاسفين. من التلميذ الذي يحبه يسوع؟ اكتبوا على التكست كده جس. مين؟ لا غلط، السلطانية ان شاء الله. واحد بيقول لي برنابا. يا عم الله يهدينا ويهديك، انت بتقرأ كتب منحول. الله العازر انت يا يوسف، عيب كده، عيب كده، شاب صغير كده، اخص عليكم، شاب صغير كده اهو العازر. هل في دليل على كده يا يوسف؟ عندك دليل يوسف؟ عندك دليل؟ عندك دليل يا يوسف؟
يا يوسف عندك دليل في صوت يا اخوة؟ احسن دليل. شوفوا حضراتكم انجيل يوحنا الاصحاح 11. احياء الميت يا اخوة، احياء الميت. وكان انسان مريضا وهو العازر من بيت عنيا من قرية مريم ومرثا اختها. وكانت مريم التي كان العاذر اخوها مريضا هي التي دهنت الرب طيب ومسحت رجليه بشعرها. اخته كانت بتروح السيما من سكة 9. لا حول ولا قوة الا بالله. فارسلت الاختان اليه قائلتين يا سيد هو الذي تحبه مريض. هذا النص يتكلم على احد الاشخاص كان بيحب يسوع. ما في اي دليل اللي بيحب يسوع كان يوحنا اطلاقا، ما فيش دليل اطلاقا. هل العاذر هو كاتب انجيل يوحنا؟ هل العاذر هو كاتب انجيل يوحنا؟ خد بالكم يا اخوه الكرام، لو قرأنا في القصة دي فيها اشياء عجيبة جدا. بقول يعني والله فيها اشياء عجيبة جدا. شوف حالة يسوع، حالة يسوع. شوفوا يا اخوه، ما اعرفش محسن موجود ولا لا. حد بيسجل؟ انت بتسجل في الفيسبوك كويس. انا عاوز كمان اسلام يسجل، ويا ريت محسن يكون عنده مش يعلمك التسجيل او يكون بيسجل. خد بالكم، خد بالكم حالة يسوع والله العظيم يا اخوة، يعني كلام عجيب. فلما سمع يسوع، هي قالت له اللي انت بتحبه مريض. خد بالك الرياكشن بتاع يسوع. فلما سمع يسوع قال هذا المرض ليس للموت بل لأجل مجد الله، ليتمجد ابن الله به. المجد لله، ومن خلال مجد الله يتمجد يسوع. خلي بالكم، المجد يسال لله سبحانه وتعالى بإقامة المعجزة. وكان يسوع يحب مرثا وأختها والعازر. تمام؟ ده بيحب الثلاثة ما شاء الله، مش واحد. شباب لما مريض مكث حينئذ في الموضع الذي كان فيه يومين. ثم بعد ده قال لتلاميذه نذهب إلى اليهودية أيضا. تمام؟ إلى يا إخوة كرام عشان ما نضيعش وقتنا في الموضوع ده، إلى أن وصلنا فين؟ العدد رقم نقول العدد 20. العدد 20 11 20. فلما سمعت مرثا ان يسوع آت وام مريم فاستمرت جالسة في البيت. فقالت مرثا ليسوع يا سيد لو كنت هنا لم يمت اخي، لكن الان ايضا اعلم ان كل ما تطلبه من الله يعطيك الله اياه. لا اله الا الله. احيا ميت والست عارف ان هو يعمل المعجزة وبتقول له انا عارف انت هتطلب من الله وربنا سبحانه وتعالى يستجيب لك. خلي بالكم ده اللي عمله يسوع فعلا، يعني ده اللي عمله يسوع فعلا حرفيا. اللي قتلته مرثا عمله يسوع حرفيا. لكني ايضا اعلم كل لهم الله يعطيك الله اياه. قال لها يسوع سيقوم اخوك. خد بالك بقى. قالت لها مرثا اني اعلم انه سيقوم في القيام. الى ان وصلنا ثواني بس. العدد كام؟ معلش انا عاوز العدد مهم. دقيقة واحدة معلش. العدد 32. العدد 32. فمريم لما أتت إلى حيث كان يسوع ورأته خرت عند رجله قائلة له يا سيد لو كنت هنا لم يمت. خلي بالكم حضراتكم، فلما رآها يسوع تبكي، خد بالكم، واليهود الذين جاءوا معها يبكون انزعج بالروح واضطرب. أسألكم يا إخوة الكرام، هل في حالة مش إنسان، يعني في طبيعة لاهوتية، مش هنقول حتى الله ولا حتى ابن الله، في طبيعة لاهوتية ينزعج ويضطرب؟ ينزعج ويضطرب. موقف صعب، موقف صعب. والدليل على ذلك اللي ما يترتب بعد ذلك انه هيطلب من الله ومش عارف الله يستجاب لي ولا لا، مش عارف ان الله يستجاب لي ولا لا. انزعج بالروح واضطرب وقال اين وضعتموه؟ قال لا ايه يا يسوع انت مش عارف وضعتموه فين؟ قال لا انت مش الله، مش عارف، محدش قال لك يعني؟ قالوا له يا سيد تعالى انظر.
بكى يسوع، بكى، بكى، وبت، بكى يسوع. خلي بالكوا، شوف الحالة اللي هو فيها يسوع. اولا انزعج بالروح واضطرب وبكى. فقال اليهود انظروا كيف كان يحبه، بيأكد ان هو بيحبه. وبعضهم لبعض، ألم يقدر هذا الذي فتح عيني ما ان يجعل هذا لا يموت. تمام. فانزعج يسوع للمرة الثانية، انزعج. شوف سبحان الله، انزعج في نفسه. حالته صعبة جدا. انت عارفين ليه يا اخوة كرام؟ طبيعي، انسان طبيعي يتوكل على الله سبحانه وتعالى، صح؟ وفي حالة قنوط ويأس ومش عارف ان الله سبحانه وتعالى يستجاب ليه ولا لا. هو في حالة بالظبط زي حالته يا اخوة كرام، هو بيصلي لله ينجيه من الصلب. ولا تكن ارادتي بل يعني زيح عني هذا الكأس، لا تكن ارادتي بل ارادتك انت. انجيل لوقا اعتقد الاصحاح رقم 22 من العدد 40. وظهر له ملاك من السماء ليقويه. حالته صعبة جدا. انسان بشر، انسان بشر. لو كان اله ولا ابن الله كان هو يتأكد ان هو فعلا هيقيمه من الموت، متأكد. وده اللي بيأكده ايه حضراتكم؟ عبرانيين قادر ان يخلصه من الموت وسمع له من اجل تقواه. راجل في حالة صعبة للغاية، بيبكي، يتذلل، بيتوسل لله ينجيه من الموت. هذا كان يسوع في الاناجيل. anyway وجاء الى القبر وكانت مغارة وقد وضع عليها حجر. قال يسوع ارفعوا الحجر. قالت له مرثا اخت الميت يا سيد قد انتن لان له 4 ايام. شوفوا رد يسوع، شوفوا رد يسوع. ألم أقل لك إن أمنت رينا مجد الله؟ لم يقل مجدي أنا، لم يقل مجدي أنا. سبحان الله، في أفضل من كده، في أروع من كده. فرفعوا الحجر. شوفوا بقى يسوع عمل بالظبط كما مرثا. وأنا أعلم إنك إنما تطلب من الله، الله يلبي أو يعطيك طلبك. حيث كان الميت موضوع وقال أيها الآب أشكرك لأنك سمعت لي. عارف سمعت لي يعني إيه يا أخوة كرام؟ عارفين سمعت لي يعني إيه؟ سبت لي. خليكم معايا دقيقة واحدة، دقيقة واحدة بس. شوفوا يا أخوة كرام، عندك هنا الترجمة العربية المشتركة استجبت لي، اليسوعية استجبت لي، السارة استجبت لي، الشريف استجبت لي، الكاثوليكية استجبت لي. كلمة معناها استجبت لي. باللغة الإنجليزية تعني answer my prayers، استجاب إلى دعائي. تمام. خليكم معانا دقيقة واحدة. مثلا على سبيل المثال CEV translation واضحة جدا اهو، شايفينها يا اخوة اقراها. thank you for answering my prayer. تمام. طيب نكمل بقية النص. شوف يسوع عمل ايه، خلي بالكم. شوف يسوع عمل ايه. وانا علمت انك في كل حين تسمع لي. بيطلب من الله سبحانه كل حين، كل وقت يطلب من الله، والله يستجيب الى دعائه وصلاته. طيب لاحظوا شيء انا قلته من زمان قوي. النص فيه شيء مش طبيعي، فيه شيء مبتور، فيه شيء مبتور. مين عارف؟ هنزل لكم النص على التكست. النص فيه شيء مبتور. حد عارف؟ قلنا بس من زمان فيه شيء مبتور. ها مين عارف؟ ما حد رد. في صوت ان شاء الله، صح؟ مين يقدر؟ امال فين اسمه يوسف اللي بيجاوب على التكست؟ لا مش حكايه مسحوا الاب، غلط. مش مسحوا الاب، غلط. مين عارف؟ شوف يا اخي الكريم، شوف النص او الفيرس بيتكون من فقرتين، مظبوط. الفقره هتقدر في نقطه وانا علمت انك في كل حين تسمع لي، يعني في كل حين تستجيب الى دعائي، ولكن لاجل بتقول منك يا جماعه لاجل هذا الجمع الواقف ماذا؟ وات يو وانت؟ ايه دعائك؟ ايه صلاتك؟ ايه حاجتك؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ يسوع طلب من الله سبحانه وتعالى احياء الميت لاجل هذا الجمع الواقف حتى يؤمنوا انك ارسلتني. اتفضل حضرتك.
محذوفة، محذوفة. الدعاء والصلاة ان هو يحيي الميت، طلب من الله يحيي الميت، محذوفة، شالوها. It doesn't make sense. فين الدعاء؟ فين الصلاة؟ ماذا طلب من الله؟ ماذا طلب منه؟ طلب منه ايه؟ فين الصلاة والدعاء؟ فين البرايرز؟ فين الدعاء؟ فهمتوا حضراتكم؟ فهو لم يحييه، هو طلب من الله ان يحييه، والله احيا. ولذلك سبحان الله مرسى بتقول لك ايه؟ وانا علمت انك كل ما تطلب من الله ان الله يستجيب لك. نكتفي الان ثواني كده ونشوف الفيسبوك لو في تعليقات. مع تحيات إخوانكم في غرفة الحوار الإسلامي المسيحي عبر البالتوك. مسلم كريستيان دايلوج.